كنت أتشاهد، يعني ما كنتش أنا متأمل إن أنا أعيش. كنت متشاهد، يعني ما كنتش متأمل إن أعيش للحظة ما أنقذوني. أنا بقيت في بيت سيدي، وفجأة الركام نزل علينا وصرنا نصيح، وأجوا الجيران أنقذونا. يعني بدناش نضلنا على هذا الحال، إنه يعني كل سنة قصف وقتل أطفال وإصابات. أنا مبسوطة اللي أنا ضلتني عايشة، لأني أنا بدي أحقق حلمي إني أنا أصير دكتورة وأساعد الناس. فجأة احنا قاعدين زيك على باب البيت تبعنا هنا، هلا احنا لقينا الحجار تطير علينا، نزل صاروخين على البيت اللي مجاور لبيتنا. كانوا قاعدين للاطفال عنا، مش عارفين وين نوديهم. خدناهم تحت رجلينا، صارت الحجار تنزل على عروسنا.